الشباب. الشباب. الشباب قلت لك parce que ما على باليش الانسان هذا واش راهو رايح يقدر يدير بالتصويره، فهمتي؟ باش نقول لك من الاخر، انا نكون جريئة معاك، صراو خطرات وين j'ai vu des captures d'écran، ماشي عليا، des captures d'écran تاع des petites filles ياك مصورين مع des jeunes، وهذاك ال jeune قال على هذيك الطفلة البريئة كلام كبير. donc على بالك واش يصرى بين الصحاب، واش يصرى في les groupes، انت ما تقدريش تدخلي ليه. انا باش نحي روحي من هذا الموضوع، كي نتصور مع فنان كيما انا كيما هو، قد ما كان هذاك الفنان بالك راح له العقل ودار واش دار، يعتبر فنان. يتسرق له التليفون، يطيح له التليفون، يعتبر فنان. شاب ما رانيش ضد نتصور مع بشرى، شباب. من الاخر حركات التصوير هي اللي كانت تزعجك اكثر. حركات التصوير ايه. انت تروحي تصوري مع un jeune يجي يدير لك، فهمتي؟ تروحي يجوا par exemple جماعة راهم في البحر في 15، يجوا في 15، هيا نتصوروا، واحد شعل تليفون. وبعدها واحد تدخل فضيحة بشرى عقبي مع non، ومن بعد يتصور معك واحد شباب. مع شباب ولا. donc على جال هادي من الاخر يكون عائلات ولا غير مالفه نتصور.